عندي فكرة. عندي فكرة، عيش المشاريع. عندي فكرة بالاشتراك مع Tunisie Telecom. For the thousands in attendance and the millions watching around the world pay-per-view. Ladies and gentlemen, from Mandalay Bay, let's get ready to rumble! Bonjour bonjour، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في عندي فكرة في الموسم الخامس. معاكم مهدي محجوب côté micro، هشام بن عمارة في ال réalisation. عندي فكرة هي اول radio-réalité في تونس واللي تتمثل في مسابقة qui s'intéresse à l'entrepreneuriat وبعث المشاريع. هذاك علاش في ال radio-réalité هذه votre mission est de suivre l'émission de عندي فكرة. C'est tout pour le moment. عندي فكرة est une émission en partenariat de Tunisie Télécom et Express FM. وال gagnant باش يربح فيها 20,000 دينار et une année de coaching et une promotion de son projet sur les ondes de Express FM. في الحلقة هذه l'équipe تاع عندي فكرة كانت تنقلت للشمال الغربي والولاية الكاف بالتحديد. الطقس كان حلو برشا واللي أحلى منه هما الأهالي الشمال الغربي اللي استقبلونا برشا جو وزاهين. في حلقتنا اليوم il y a eu beaucoup de diversité et les jurys كالعادة ont joué la proximité وحاولوا ينصحوا ويوجهوا المتبارين باش المنفعة تحصل للمتباري والمستمعين كيف كيف. Les jurys اليوم sont deux dames et pas n'importe lesquelles. Notre cher Wafé Makhlouf, fidèle au poste, présente par sa bonne humeur et son sourire et son expérience bien sûr. Et l'invité de la semaine est une dame en apparence sévère mais d'une générosité extraordinaire. Je nommerai Madame Sané Rnima. الهدف نتاع les jurys كانوا انهم يحاولوا يفهموا au maximum et orienter les candidats. Alors نتعداو لاول فكرة في الحلقة نتاعنا اليوم اللي اخترناها لكم واللي باش يقدمها لكم deux jeunes candidates architectes discrètes et souriantes en même temps. والفكرة نتاعهم s'intéresse à leur domaine d'expertise mais aussi à l'écologie. Yathreb Ferfi ou Asma Moulhi, deux architectes d'un projet écologique, puisqu'elles s'intéressent à la transformation des conteneurs en maisons. Les deux candidates جاونا من قلعة سنان، c'est vrai كانوا stressées, mais elles étaient motivées et enthousiastes. يجيو نسمعوا مع بعضنا الفكرة نتاعهم. أسماء مولهي architecte وزميلتي يثرب فرضي architecte. نحن عندنا idée de projet بدينا معناها في ال phase d'étude، هي une compagnie pour le recyclage des conteneurs maritimes en des bâtiments écologiquement performants. L'idée قبل ما نبدا نحكي اكثر على ال projet باش نعرف شنو هي ال conteneur maritime اللي هما des box parallélépipédiques يجيبوا فيهم les marchandises من برا معناها، وهما توا malheureusement معناها ما همش يستغلوا فيهم or que نجموا نحنا نعطوهم une autre vie. زميلتي باش تبدا تقدم لكم توا ال projet. عسلامة. Bon, en fait, معناتها ال projet se base على ال recyclage و transformation des conteneurs maritimes اللي هما abandonnés en général معناتها في après dernier voyage اللي عملوه abandonnés في les ports, que ce soit في تونس ولا في العالم. Donc باش نستعملوا les conteneurs هذوما dans plusieurs constructions, que ce soit l'habitation ولا معناتها les cabines de chantier ولا les abris، معناتها il y en a plusieurs utilisations. عليه نستعملوا في les conteneurs maritimes هذوما فما plusieurs aspects. L'aspect économique خاطر ils sont beaucoup moins chers que la construction معناتها standard traditionnelle الموجودة تو في تونس. Donc فما معناتها ال conteneur, pardon, السومة نتاعها معناتها entre 300 معناتها 300 euros. Bon, نحن مازلنا نحكوا بالاورو خاطر معناتها ال recherche نتاعنا كانت على ال niveau international parce que les marchés فما exportation et tout. Donc السوم نتاعهم معناتها نجم نقول un tiers نتاع ال construction standard موجودة في تونس. الحاجة الثانية هو l'aspect écologique, tout ce qui est durabilité, tout ce qui est معناتها le recyclage et la protection de l'environnement. L'aspect الثالث هو معناتها c'est la معناتها ce sont des constructions modulaires. معناتها اليوم نجم نعمل construction تاع juste salon و une chambre, après 2 ans, 3 ans نجم نعمل extension et ainsi de suite. Donc ce sont des espaces qui répondent aux besoins minimum de chaque client. Après, Le dernier aspect هو ce sont des maisons ولا des constructions ولا des installations اللي هما معناتها نجمو نعملوا لهم déplacement من بلاصة لبلاصه و démontables، معناتها تصير لهم معناتها نجم نحي partie، نزيد partie، donc c'est facilement معناتها manipulé. Donc dernièrement هما مستعملين في plusieurs domaines معناتها. Donc كما فهمنا، nos deux architectes عندهم فكرة originale اللي هو la transformation des conteneurs en maison والا des cabines pour les travaux publics. Madame Senet, directe comme elle est, elle a ouvert le bal وهاو l'échange اللي صار معاه. Donc هذه الحاجة الاولى، l'isolation عاملين حسابنا فيها، معناها ال coût يمكن اكثر حاجة تتكلف، c'est vrai l'isolation، اما هي معمولة تو déjà. فما des projets في اوروبا وفما زاد des projets في l'Afrique يخدموا بهم في les logements sociaux. Logement social يلزم ديما اقل سوم، ماذا بينا نقصوا في السوم. احنا رينا قداش différence de coût؟ Elle est estimée à combien؟ شو نحن تو par exemple كي رينا un exemple de projet البر، un bâtiment، une maison معناها عادية de 40 de 42 mètres carrés اللي فيها tout le nécessaire، ال coût نتاعها قداه؟ اقعدوا معنا، هنا راجعين باش تعرفوا قداش فما فرق بين une maison conteneur et une maison ordinaire. عندي فكرة، عندي فكرة بالاشتراك مع Tunisie Télécom. Rebonjour، معاكم برنامج عندي فكرة من 6 ل 8 كل نهار اثنين، côté micro مهدي محجوب وهشام بن عمارة côté réalisation. نذكروا اللي عندي فكرة هي radio réalité واللي تتمثل في compétition في بعث المشاريع، والربح فيها باش ياخذ 20,000 دينار et une année de promotion et coaching en partenariat avec Tunisie Télécom et Express FM. في عندي فكرة نتنقلوا لبرشا جهات، والمرة هذه كنا في الشمال الغربي، في ولاية الكاف بالتحديد، واللي جاو فيها beaucoup de candidats اللي ما خلطوش يقيدوا في ال plateforme، donc جاو باش يقيدوا de manière spontanée. Alors نذكركم اللي كنا نسمعوا في deux architectes avec leur projet architectural et écologique en même temps, à savoir la transformation des conteneurs pour des maisons. كما خليناكم باش نسمعوا la différence entre une maison ordinaire et une maison avec conteneur. Donc هذه الحاجة الاولى، l'isolation عاملين حسابنا فيها، معناها ال coût يمكن اكثر حاجة تتكلف، c'est vrai l'isolation، اما هي معمولة تو déjà. فما des projets في اوروبا وفما زاد des projets في l'Afrique يخدموا بهم في les logements sociaux. Logement social يلزم ديما اقل سوم، ماذا بينا نقصوا في السوم. احنا رينا قداش différence de coût؟ Elle est estimée à combien؟ شو نحن تو par exemple كي رينا un exemple de projet البر، un bâtiment، une maison معناها عادية de 40 de 42 mètres carrés اللي فيها tout le nécessaire، ال coût نتاعها قداه؟ Environ 40. المتر. Environ 40 000. اي voilà، معناها ديما كي تشوف، كي تقارن انت بال maison traditionnelle وال maison conteneur، ديما تبقى ال maison conteneur اقل، خاطر احنا ال cloisonnement و les surfaces الموجودين نجم يخلقوهم لنا ال conteneur هذوكم gratuitement pratiquement باش ناخذوهم، خاطر كي باش ناخذوا conteneur باش ناخذوا واحد ça y est déjà usé باش نعملوا له recyclage. احنا ربحنا حاجه، فهمت؟ ثاني حاجه، les conteneurs اللي باش يتحطوا على des socles en béton armé، ماناش باش نحفروا في الارض. احنا اكثر حاجة في ال bâtiment traditionnel يتكلف هو ال fondation، معناها الحفرين في الارض و structure اللي لوطه في ال fondation. Donc لهنا ما فماش structure en fondation، فما juste des socles en béton armé تتحط عليهم ال conteneur facilement. يا البنات، يا البنات، vous êtes passionnés, c'est super, mais vous n'avez toujours pas répondu à ma question. Quelle est la différence de coût؟ 20%, 30%, 50%, c'est quoi؟ En fait هو فما trois volets، معناتها est-ce que معناتها ال client يحب juste ال conteneur نحضروه له هو يجي يهزها، والا احنا نهزوه له، والا يحب معناتها conteneur clé en main. Clé en main، بالنسبة لل clé en main ça coûte pratiquement un demi معناتها 50% moins من ال construction traditionnelle. En plus c'est une construction نجمو معناتها نقولوا c'est modulaire، معناتها اليوم اذا انا حضرت معناتها ال base نتاع داري باش نبني étage، l'étage اللي باش نزيدو ça va coûter beaucoup moins cher que étage باش نزيدو في ال construction traditionnelle. Très bien, merci. عايشك، merci. De l'autre côté, هاو les questions de Madame Wafé Makhlouf concernant ce même projet. انا بالنسبة ليا، شكون هم les clients cibles نتاعكم؟ حبيت نعرف بالضبط vous شنو هي ال niche نتاعكم. Et vous avez parlé de l'Afrique. Est-ce que le fait de معناتها Travailler sur ce modèle-là avec l'Afrique اللي هو معروف بلاد سخونة en termes d'énergie, est-ce que قريتوا حساب l'énergie زاد اللي هي باش يلزمكم معناتها pour l'aération, que ce soit pour le refroidissement وكل شيء, est-ce que le coût de l'énergie a été pris en considération ولا؟ Oui, نحن ال tendance نتاعنا l'écologie. نحن en tant que deux architectes اختصينا اكثر في ال côté écologique معناها، وديما نخموا في الحكايه هذيك. صحيح ديما اول question يطرا على الانسان انه تولا ديما سخونه، mais non, نحن فما des solutions، فما des matériaux نعملوا بهم كل معناها des isolants معناها نستعملوهم. فما نجموا نعملوا ال bitume في ال toit، نجموا on crée des ombrages، معناها نعملوا charpente métallique من فوق اللي باش تعملنا ombre على l'espace. Donc les solutions نتاع شو اسمها ال coût l'isolation thermique ديما موجوده. راي معناها احنا ما هذه ما نوصلوش نخموا في maison conteneur كان ما عندناش solution هذه، خاطر مش كيف في l'Europe الدنيا بارده، مش كيف في تونس. احنا عندنا problème تاع سخانه، اكثريه العام سخون، donc يلزمنا نخموا فيه الحكايه هذيك. واحنا on a bien étudié، خاطر déjà ال domaine تاعنا من ال mémoire نتاعنا بدينا اختصينا اكثر في l'écologie. Donc par rapport زاد لل public، معناتها ال public، les clients cibles نتاعنا, en fait il y en a une seule entreprise موجوده في l'Europe اللي هي مختصه في tout ce qui est recyclage و معناتها traitement des conteneurs. وباش نبداو باللي معناتها les cabines chantier اللي هما مطلوبين que ce soit في l'Afrique ولا في ال Méditerranée. Donc ال marché بالنسبه لنا محلول، معناتها نجموا نربحوا des clients quel que soit لنا في تونس ولا في ال Grand Maghreb ولا في l'Afrique ولا في ال Méditerranée ولا معناتها partout dans le monde. وال délai de livraison نتاعكم par rapport؟ ال délai de livraison معناتها هو tout dépend من ال quantité اللي باش نعملوها معناتها وال modifications اللي باش يصيروا على ال conteneur معناتها. نعطيك exemple, comparaison par exemple بين maison traditionnelle وال maison conteneur. ال maison traditionnelle minimum 8 mois à un an باش تاخذ وقت باش تتصنعها، باش تبنوها وكل شيء. بالنسبه لل maison conteneur maximum 4 mois، 4 mois fabrication, déplacement، معناها هذوما توا اللي يخدموا فيهم. وعندنا معناها شو اسمهم les clients cibles عندنا برشا. نحن نجموا nous pouvons commencer بشوي بشوي، نجموا نبدو نخدموا حتى مع les bâtiments civils، يطلبوا ديما les abris-bus. فما les شو اسمهم les cabanes تاع ال chantier زاد مطلوبين، خاطر اي chantier باش يبدا لازم يعمل cabane تاع de chantier، فهمت؟ Donc نحن عندنا معناها les clients، بشوي بشوي نجموا نزيدوا نطوروا. وعلاش لا باش نحبوا نخدموا un prototype نتاع دار كامله معناها، وان شاء الله ربي يسهل. Donc, on a bien compris que الفكرة متاع des deux architectes est le recyclage des conteneurs usés pour l'habitation. La candidate suivante, عمرها 31 سنة، أصيلة ولاية الكاف. Et son projet est aussi original dans le domaine agricole et en même temps pour la cosmétique. Nesrine est une dame حربية, très déterminée, تعرف شنو تحب وشنو حاجتها. الفكرة متاعها est à un stade assez évolué. Et aussi, elle est entrepreneur dans l'âme. أنا نسرين بن رحومة من الكاف، 31. انا معناتها gérante de projet élevage d'escargots. ال projet installé depuis 2011, mais وقعت لنا شويه des problèmes. معناتها je suis la seule موجوده في الكاف اللي عندي ال projet élevage d'escargots, mais في تونس قرابه احنا الكل معناتها على بعضنا حكايه 40 éleveurs موجودين. وقعت لنا شويه مشاكل معناتها في ال commercialisation dès le début، بحكم ال projet معناتها c'est ال produit c'est l'exportation، ما عندناش معناتها ثقافه نتاع ماكلته احنا في تونس هوني. من الاولى كان مشيت شويه، خاطر مع les hôtels، مع les restaurants كانوا ياخذوه وكل، بحكم السياحه وكل. ما توا معناتها بحكم السياحه طايحه كل ما تمشيش، مش ماشيه معنا. Mais تحلت توا حاليا. فما المشكل تاع ال commercialisation تحلت توا مبدئيا. علاش؟ خاطر فما شركه قطريه اللي هي شركه راف عملت لنا l'unité de transformation في زغوان، c'est déjà installé و ça y est، معناتها في presque في الصيف هذايا باش تبدا تاخذ ال produit من عندنا. ومعناتها احنا توا presque ال problème نتاع ال marché تنحى، معناتها بالنسبه للبيوع نتاع les chairs ونتاع ال produit تنحى، ما عادش عندنا حتى اشكال فيه. انا عندي معناتها idée اخرى باش نعمل extension ال projet نتاعي، à part اللي هي l'élevage، باش نعمل produit cosmétique، خاطر ال escargot هو فيه برشا des produits، فما ال bave، فما الكافيار. Caviar d'escargot، فما ال coquille نتاعو، معناتها نجموا نستخرجوا منه برشا حاجات، ما في حتى حاجة ما تصلحش هو l'escargot، فهمت؟ انا معناتها باش نولي انا شو باش نعمل؟ باش نستخرج ال bave نتاعو والكافيار نتاعو، باش نولي نستعملها معناتها comme des crèmes، comme صابون، معناتها زاده يستعمل، وال marché نتاعو معناتها متواجد. نجم نتعامل مع les grandes surfaces، مع les boutiques، les pharmacies، معناتها موجود بالنسبة لتونس حتى لنا، à part حتى l'exportation تاعو. و à part هذا النجم معناتها comme idée، خاطر هو في تونس حاليا ما فماش حتى projet معناتها à part زملائي باش يخدم على ال cosmétique. معناتها انا حاليا الوحيدة اللي ما بيناتهم باش نخدم على ال cosmétique. معناتها فما احتمال ياسر ان حتى l'unité de transformation هذه تولي كي تلقاها idée ماشية و ça va، معناتها عجبتهم، تنجم تولي تاخذ، وعلاش لا نولوا حتى les éleveurs الكل نولوا تولي ايد بيد معناتها مع بعضنا، ويكبر معناتها تكبر الحكاية هذه كيما صارت مع l'élevage تاع l'escargot. En fin de compte, Nesrine عندها un projet اللي كان bloqué à un certain moment. La phase de commercialisation des escargots aujourd'hui s'est débloquée et elle veut faire évoluer son projet par un second volet اللي هو à savoir la cosmétique via la bave de l'escargot. وهاو ال feedback اللي صار مع مدام وفاء مخلوف. نسرين، يعطيك الصحة. أنا j'ai une petite question par rapport à la période اللي هي creuse بالنسبة لك أنت. في ال période اللي فاتت قلت il y avait pas de marché ou on a eu des problèmes. Comment l'entreprise a pu surmonter cette phase؟ كيفاش قعدت؟ Qu'est-ce que tu faisais entre temps؟ Le temps de relancer avec RAF ولا l'entreprise qatarie هذه اللي موجودة. انت comment tu as pu rester en vie؟ تحبوا تعرفوا la réponse de نسرين؟ اقعدوا معنا، هنا راجعين. عندي فكرة، عندي فكرة، بالاشتراك مع Tunisie Télécom. Bonsoir, bonsoir، رجعنا لكم من جديد في برنامج عندي فكرة avec la même candidate، نسرين برحومه من الكاف، اللي عندها un projet حلزوني ou plus précisément élevage d'escargots تحب تطور فيه via la transformation de la bave d'escargot. نذكروا اللي نسرين son projet a connu des difficultés lors du démarrage في ال première phase et madame مخلوف lui a posé une question pertinente. سؤال مهم برشا de la part de madame وفاء مخلوف، حبت تفهم كيفاش نسرين تصرفت باش تجاري ال blocage نتاع ال business نتاعها وقت. نسرين، يعطيك الصحة. أنا j'ai une petite question par rapport à la période اللي هي creuse بالنسبة لك أنت. في ال période اللي فاتت قلت il y avait pas de marché ou on a eu des problèmes. Comment l'entreprise a pu surmonter cette phase؟ كيفاش قعدت؟ Qu'est-ce que tu faisais entre temps؟ Le temps de relancer avec RAF ولا l'entreprise qatarie هذه اللي موجودة. انت comment tu as pu rester en vie؟ انا باش ما قعدتش معناتها en chômage، عملت bâtiment élevage de poules de chair، معناتها عامله مدجنه كبيره، presque l'effectif نتاعها يهز 7000 poules، باش ما نبقاش حابسه معناتها en parallèle، ومعناتها en même temps نلوج مع زملائي، خاطر الكلنا معناتها مع بعضنا حاولنا باش لقينا solution لل marché، باش خاطر احنا comme matériel وماخذين ماخذه قرض، انا ماخذين اغلبيتنا قروض من عند البنك، فهمت كيفاش؟ باش ما خاطر يطالبونا بحكم الوقت وكل باش يولوا يطالبونا بالخلاص. Quels sont tes besoins pour cette nouvelle idée؟ انا باش قداش tu estimes le besoin معناها pour démarrer pour le انا le projet en je crois 20 000 c'est suffisant comme début، خاطر هي حاجة جديدة باش نعملها، معناتها comme expérience انا باش نبداها معناتها من الاول، ومن بعد بشوية بشوية معناتها نزيد نكبر. ال 20 000 شنو باش تعمل بهم بالضبط؟ 20 000 ال matériel نتاع transformation de bave، ال conservation وال main d'œuvre و ce qui est besoin معناتها انا خاطر انت توا انت خذيت des devis، خذيت les devis وشفت à peu près شنو ما الاسوام؟ لا، ما زلت. مشيت لل centre اللي باش نعمل عنده formation تاع ال produit معناتها cosmétique في المرسى، حكيت معاهم كل ما زلت هي deux معناتها 2 jours par semaine، يعني تصير ال formation على امتداد 3 mois ou bien ينجم اكثر، خاطر ما حدوليش بالضبط. وال matériel مازلت ما خذيتش عليه فكره، mais je crois pas باش يفوت 20 000، معناتها خاطر فما حاجات تخص conservation، مازلت ما عنديش فكره، ما نعرفش معناتها بالضبط. Mais انا مانيش باش نخدم بحاجة كبيرة من الاول، باش نعمل unité صغيرة معناتها، خاطر هي كحاجة جديدة معناتها باش نبدا فيها، فهمت كيف؟ D'accord. يعطيك الصحة، l'extension est bonne dans le principe et vous êtes courageuse. Bravo d'avoir résisté d'abord et d'avoir fait autre chose. Pour continuer l'activité et je vous félicite pour ça. Vous êtes vraiment entrepreneuse, معناتها. أنا j'aurais deux questions pour être sûr que le projet جديد مش باش يثقل ال projet القديم وباش يعطيه بالعكس une force معناتها supplémentaire. Est-ce que vous savez quel est le processus؟ خاطر انت قلت توا مازلت ما مشيتش لل formation، مازلت ما بديتش، و est-ce que vous savez quel est le processus de fabrication كامل؟ Et surtout, là, vous allez toucher les cosmétiques, c'est pratiquement du médical. Vous allez toucher la peau des gens, etc. Et vous avez besoin de process certificateurs et vous avez besoin quand même de label qualité, etc. حتى كان باش تبيع في اي بلاصه، ما تنجمش تبيع de toutes les façons الا ما تكون عندك des normes وكل شيء. Donc voilà. Donc هذوما les processus déjà pour avoir ces marques, ces labels, ces marques, pour pouvoir être sur le produit. تقول لي انت grande surface, déjà باش يطلبك في les certifications هذوما الكل et toute la mise en vente, rien que pour ça. ومش سهل تدخل ال grande surface déjà. Et il vous faut du marketing وكل. Donc je pense honnêtement que vous êtes très loin du compte. Très très loin. معناتها Le fait de demander juste 20 000, Je ça pense ne que va vous pas êtes loin. vous. Bref, les équipements, mais le process, la certification, la mise en ligne, la mise en vente, معناتها, etc. Parce qu'une marque cosmétique, qu'on le veuille ou pas, باهي مش باش تكون L'Oréal ولا Bourjois ولا ما نخلطوش ال Yves Saint Laurent ولا غيره من أول نهار، ولكن quand même فما un certain branding، معناتها لازمك باش تخدم شويه بماركه وكل شيء. Donc عندك marketing وعندك packaging وعندك هذا الكل. Donc هذا عاود احسبه نسرين، parce que je pense que c'est quand même au-dessous de ce qui est réel. Sans transition, donc la candidate suivante جاتنا من ولاية سليانة، من معتمدية كريب. Une dame très déterminée كيف كيف، محضرة فكرتها ودرستها مليح، مدام كلثوم ميموني. ها وش حكيت معانا مدام كلثوم ميموني. كلثوم ميموني، 36 سنة، من معتمدية الكريب، ولاية سليانة. عندي شهادة في إثبات الكفاءة المهني في تقطير الأعشاب والزهور. ال projet متاعي يرتكز تنجم تقول على زوز نقاط مهمين، اللي هي تقطير، أول حاجة هو استخراج الزيوت الأساسية من النبتة، استخراج الزيوت الأساسية من النبتة، اللي هو أول حاجة يلزمنا نحافظ على التنمية المستديمة. التنمية المستديمة باش نحافظوا عليها عن طريق ثلاثة حاجات: أول حاجة اللي هي احترام الطبيعة، وثاني حاجة اللي هي تحسين المردودية الاقتصادية للمشروع متاعي، وتحسين الوضعية الاجتماعية. الحاجة الثانية اللي هي باش نوفروا مواطن شغل عن طريق المشروع هذا، خاصة للفتيات او النساء الريفيات خاصه، خاطر احنا المادة الاساسية اللي هي النبات موجودة اساسا خاصة في الجبل وين تسكن النساء هذه ولا البنات هذوم، خاطر وسط خاصة باش نركزوا على حسن استغلال الطبيعة، خاصة خاطر نحن هنا ما عندهمش يعني دراية كافية وحسن استغلال الصحيح للنبتة هذيك، خاطر نلقوهم خاصة نحن في البرة في الريف نلقوهم مثلا يحموا بها الطابونة، يطيبوا بها خبز، اللي هي غنية بالمادة الأساسية اللي هي الزيت هذاك اللي هو غالي في ال marché متاعه، مطلوب وغالي الزيت هذاك متاعه فقط. C'est bon. C'est bon. C'est bon. Donc كلثوم. Oui. عسلامة. مرحبا. ما حكيتليش على ال projet يا كلثوم. ال projet نتاعي يعني قلت لك هو استخراج. انا فهمت استخراج الزيوت النباتية. الزيوت من نبته. D'accord، باهي. انا نحب نفهم شنو الكلفة متاع ال projet متاعك، نحب نعرف شنو ال marché اللي انت تخمم فيه، لشكون باش تبيع وشكون كليوناتك. انا هذا هو بالنسبة ليا كي باش تعمل مشروع، هذوما الافكار اللي تخمم فيهم. كي تقول لي كونك تعلم البنات وكونك تخدمهم، هذاك c'est un autre objectif. اما انا بالنسبة ليا كيفاش اليوم باش المشروع نتاعك يقف على ساقيه، باش تجي غدوه تنجم تدخل نساء ويخدموا معاك. كان ما عندكش باش تخلصهم ما تنجمش تخدمهم. بالطبيعه. Bon، المشروع نتاعي التكلفة نتاعو تقريبا في حدود ال 20 مليون. وين باش به. لحظة بلا سامحني، المشروع نتاعي باش نقول لك على حاجة فاش يتميز. احنا الزيت نتاعنا احنا الكريب تبعد على البحر، من ما يعطينا جوده نتاع الزيت نتاعنا اللي فيها نسبه cinéole مرتفعه. وثاني حاجة هو الكريب نحن ما فيهاش مصانع، ما فيهاش تلوث في الدخان نتاع الكراهب والحاجات هذيك، فهمتني؟ وين باش نبيع؟ للي يصنعوا في ال produits cosmétiques، باش نبيع للي يصنعوا في الدويات نتاع الحيوانات، باش المبيدات الحشريه، الكرامات هذيك نتاع التجميل، هذاك الكل ال marché نتاعنا. معناها انت عندك des demandes تو، tu as contacté des clients اللي هما مستعدين؟ كيفاش باش نخدم بلاش commande وانا ما عنديش قطار باش نقطر؟ شنو باش نبيع لهم؟ يلزمني على الاقل، يلزمني هذاك ال marché نتاعنا، فهمتني madame؟ mais يلزمني انا عينات باش نقدمها، خاطر اللي باش يشري من عندك، خاصة ال produits cosmétiques والحاجات الكل تمشي للتحليل، لازمهم يحلوا لي الزيت نتاعي، فهمتني؟ ما نجمش انا نشري زيت من بقعة اخرى ونجي نقول لهم هاو زيتي، ومن بعد كي نبدا المنتوج نتاعي حاضر يلقوه بتحليل اخر، فهمتني؟ انت كي باش تبدا تخدم في ال projet، شكون باش يخدم معاك؟ خاطر انت ظاهره التكنيك انت متمكنة منها وفهمتها، من بعد في ال commerce؟ انا عامله formation، فما حتى نساء اخرين في الكريب عاملين formation، فما شكون معايا، فهمتني؟ فما شكون. باهي، OK. باهي، انا سؤال سهل، انت وقتاش عملت ال formation وخذيت الشهادة يا كلثوم؟ في نوفمبر. هذا؟ اي، اللي فات. نوفمبر اللي فات. أما قبل قعدت تستنى. قبل كنت نقطر بالقطار العادي، نخدم بالعادي، ومن بعد خذيتها، هبطت عملنا formation في الكريب وهبطت لزغوان خذيت ال formation نتاعي وموثقه حتى في الصناعة التقليديه، الشهادة نتاعي ماخذه شهادة حرفية. معناتها انت مستانسه تخدم ال secteur هذا بطريقة تقليديه. اي. باهي، وال investissement نتاعك اللي سالتك عليه توا مدام مخلوف، ال investissement قداش du point de vue équipement؟ الكلفة 20، معناتها مش les équipements، ال 20 هو فيهم ال location وفيهم كل شيء، معناتها هكا فهمت كلفه المشروع كامل، اما les équipements قداش؟ باهي، عندنا القطار، انا باش نبدا بحاجة moyenne، bon القطار في ال zone نتاع 12 مليون، déjà عندي حتى devis وكذا، فهمتني؟ شفت خاطر الاسواق. حاجة اخرى يلزمني لوح ولا حاجة اللي هي inox باش نشيح عليها الحشيش نتاعي، خاطرها يعني من بعد، خاطر كي نشيح على البلاستيك ولا حاجة يخرج لي في التحليل انا من بعد. هذه حاجة اخرى. اليد العامله، الدبابز هذيك الكل، يعني حاجات l'emballage نتاع الدبوزه هذيك الكل داخل، فهمتني؟ هذيك الكل داخل في الواحد الكل. معناتها 8 ملايين هما كلهم سيولة معناتها حاجة بها باش normalement هذيك باش نخدم بهم، خاطر ما نجمش ناخذ قطار ونحبس انا، فهمتني؟ باهي، est-ce que اتجهت des organismes تاع financement؟ مشيت شفت معاهم تاع microcrédit؟ خاطر يوصلوا حد ال 20 اليوم واكثر. est-ce que مشيت شفت هكا des institutions de financement وقدمت déjà في المشروع نتاعك؟ خاطر vous maîtrisez، انت déjà تخدم، donc est-ce que vous avez avancé ومشيت شفت ناس وقالوا لك نعطيوك ولا ما نعطيوش؟ bon، انا قدمت عن طريق وزارة المراه، قدمت ال BTS، عندي déjà مطلب انا غادي. وقتاش صبيتو؟ عنده يمكن تو 3 4 شهور en principe، اكثر حتى. كهو ما مشيتش اللي يعطيو القروض الصغرى؟ لا لا. مؤسسات يعطيو قروض الصغرى؟ لا لا، مشيت. ما تسمعش بهم؟ تسمع بهم؟ bon، نسمع، مش الكل، فهمت؟ فما ما مشيتش، مشيت juste لل BTS انا عن طريق الفرع نتاع المراة اللي في سليانه فقط. نتاع وزارة المراه. باهي، على خاطر le projet intéressant، ما فما منه برشا كلثوم، معناتها يلزمني نقول لك اي. donc معناتها انت قدمت، ما فماش innovation حاجة كبيره، معناتها هذه حاجة تقليدية عاديه، معناتها يعملوا فيها نساء وخاصة اللي في الغابات وكل شيء. donc essayez encore de chercher اللي يعطيو القروض الصغرى، خاطر فما برشا ويشجعوا ياسر النساء الحرفيات، surtout اللي عندهم ال compétences نتاعك، خاطر تبارك الله عليك، معناتها vous maîtrisez très très bien. non، merci. مدام كلثوم كما سمعناها دارسه فكرتها مليح، لكن كما قالوا لها ال jury الفكرة n'est pas très innovante et très connue. en plus تنجم تلقى تمويل من les organismes de microcrédit. بعد شوية باش نعديو لكم une candidate très sympathique، رشيده العبيدي، ضامره برشا. اقعدوا معنا، هانا راجعين. عندي فكره، عندي فكره، بالاشتراك مع Tunisie Télécom. salut salut، مازلنا مع عندي فكرة ومازلنا في بعث المشاريع. اللي عنده حلمة واللي يحب يبعث مشروع، y a qu'une seule adresse: www.عندي فكرة.tn. كما قلنا لكم، اللي عندي فكرة كانت تحولت الشمال الغربي للكاف بالتحديد، واللي كانوا المتبارين فيها عندهم برشا spontanéité et beaucoup de fraîcheur. la candidate اللي باش نعديوها لكم هي من اضمر المتبارين اللي تعداو في عندي فكرة. رشيدة مغرومة بالادب والشعر وتكتب برشا قصايد، وكانت القت لنا في البلاتو قصيدة اسمها واش فكر. ركفية. رشيدة est une dame très souriante وحلمها انها تلانسي المشروع نتاعها. أنا رشيدة العبيدي من الكاف، نعرف نصنع الجبن وعندي نعرف نصنع ثلاثة أنواع نتاع جبن، واحنا في الكاف لهنا عندنا برشا حليب قاعد معناها مش ماخذ حظ وكل شيء. حبيت نحل مصنع جبن في الكاف معناها باش نخدم بنات ونخدم نساء و même temps معناها نبيع للولايات والناس تستنفع، معناها الولايات تستنفع من الجبن اللي نصنع فيه. احنا عندنا ضيعه لبرا، معناها عندنا البقر والكل، ونصنع ونخلي في الدار، معناها نعطي كان معناها للجيران والكل. اما ما شاركتش حتى مرة وما معناها وما عملتش حتى قدمت قرض، معناها مطلب BTS، حبيت ناخذ قرض باش يعاونوني والكل كيفاش باش نبدا ال projet نتاعي. هذه فكرتي وان شاء الله معناها نلقى شكون يعاونني وكا. قدمت القرض نتاعك لل BTS، le montant قداش القرض نتاعك قداش؟ حطيت 45 مليون. معناتها انت عملت les devis nécessaires وكل شيء باش تنجم تعرف قداش la valeur اللي حاجتك بيها بالضبط ولا؟ كيفاش؟ اي انا حسب التقريب حطيت 45 مليون، على خاطر معناها هذيك هي حطيت حسب التكلفة والكل والكري والكل. باش نحل local هذا يلزموا معناها نظافة ويلزموا برشا حاجات، والحليب يحب نظافه. وحبيت نخدم معايا بنات وحبيت معناها نساء معناها معايا زاد كيف كيف، نعرف نصنع الريغوتا ونعرف برشا حاجات معناها خاصة بالحليب، خاطر الحليب ياسر في الكاف وقاعد ما عندوش حتى حظ، مش لاقي حظه. انت عملت تكوين في؟ اي عملت تكوين كي غير خذيت شهادة كفاءة مهنية في صناعة الجبن. Très bien. باهي رشيد، ال 45 مليون شنو بقى في الحقيقة؟ معناتها متقسمين كيفاش تقريبا؟ كي انت طلبت معناتها عندك وحده نتاع تصنيع وعندك زاده moyen de transport مثلا وكل باش تبيع، والا tu n'as pas prévu ça؟ معناتها ما هذايا ما خديتوش بعين الاعتبار. باش نفهمك في المشروع كيفاش. انا مثال، هاي فهمني. هاي انا مثال باش ناخذ الحليب من المجامع، معناها المجامع نتاع الحليب ناخذ منهم الحليب وناخذ من عند الفلاحة في الضيعات معناها في الفيرمات، معناها نجم ناخذ الحليب هذاك نستغلوا ونصنعوا ريغوتا ونستغلوا ونصنعوا جبن. هذيك الحاجة اللي فكرت فيها الاولى، وما عنديش حتى مشكلة في معناها من تنقيل الجبن، معناها الحليب من المجمع للمصنع ما عنديش حتى مشكلة. عندي كيفاش تهزه؟ في الكاميونه، معناها في الكاميونه، معناها في هذوكم اللي تابعين الحليب، البامبونات نتاع الحليب. هاي هذوكم هما اللي معناها ما عنديش مشكلة في هذي. في معناتها عندك ال moyen، عندي شكون حتى يهز لي الكاميونه، عندي الكاميونه نجمع نهز من عند الفلاحة. فهمتيني تو كيفاه؟ هذه الحاجة اللي حابة نخدمها. اول حاجة نحب الكيف نحل فيها مصنع نتاع جبن باش ننفعها. اولا بنات يخدموا، ثانيا نوزع على الولايات تطاوين اكثر فيها، معناها العباد الكل مشتاقين للحليب، مشتاقين للجبن نتاعنا. وانا نصنع معناها الجبن بالكليل، نعملوا بالكليل، معناها نصنع ثلاثة انواع نتاع جبن. يا رشيده انت طفله هايلة franchement، اما منظمة التغذية العالمية يلزمها تعرفك على خاطر باش تحل مشاكل العباد اللي ما قادش باتاك. ربي يخليك، ربي يخليك. هذه الحاجة اللي نحب نخدم عليها يعني. هي الحليب، وهي الحليب المادة الأساسية، معناها مكترة، معناها الناس الكل الصغار تشرب الحليب، الكبار يشربوا الحليب، وهو الحليب مش قاعد يستغل. خليها دقيقة تتكلم. باهي رشيد، اسمعني حاجة، ال 45 مليون ما همش باش يخليوك تكونسيرفي الفروماج، خاطر انت باش تخدم ال fromage وال ricotta ال frais. وال frais قداش يقعد تاع ال conservation؟ انا نعرفها المعلومة وانت متكون اكثر مني. L'échange avec رشيده كان ممتع جدا، الشيء اللي خلى ال jury يغطسوا معاها في الاسئلة وركزوا معايا في الاجابة نتاع رشيده على ال délai de conservation du fromage. اسمعني حاجة، ال 45 مليون ما همش باش يخليوك تكونسيرفي الفروماج، خاطر انت باش تخدم ال fromage وال ricotta ال frais. وال frais قداش يقعد تاع ال conservation؟ انا نعرفها المعلومة وانت متكون اكثر مني. هاي قداش يقعد هذا؟ حتى في chambre frigorifique كيفاش قداش يقعد؟ 3 شهور. 3 شهور هذاك ال fromage ال frais impossible. لا يعني على الريغوتا والجبن اللي باش ما يقعدش جمعة، ما يقعدش جمعة. اما علات اللي نجم معناها اللي نصبروا هذاك ينجم معناها الماكينات والكل 3 شهور ال maximum date نتاعو. يا رشيد عندك الكليونات الكافيه انت باش تبيع لهم؟ عندي الدوير، الدوير نتاعك في الكيف باش تعمل كيما في باجة مثلا بلاد الجبن ولا حليب، باش تعمل حانوته، باش تعمل 2، باش توزع على الكونتينات scolaires، باش تبيع للشركات. معناتها الترويج قبل ما نخلطوا التطاوين ترى بديناش باش نبيعوا على الكيف، وكل عندك امورك منظمة في هذا، في مخك واضح معناتها. اي واضحة ومنظمة اموري، ما تخموش فيها. اعطيوني ال 20 مليون تو نتصرف، اعطيهم لي c'est bon تو نتصرف، اموري هانيه لاباس. OK يعطيك الصحة يا رشيده. عايشك. من الاخر على الاخر مع رشيده، اعطيوني ال 20 مليون تو نتصرف. Donc كنا مع رشيده اللي تحب تعمل un atelier de production de fromage في الكاف، et avec sa bonne énergie elle a créé une dynamique في البلاتو قوية برشا. Le candidat suivant اللي باش نقدمه لكم est un candidat pas comme les autres. Eh oui, المتباري الجاي Clint Eastwood. Eh oui, Clint Eastwood. بالغزرة متاعو aiguë et son calme، وكان قاعد في اخر الصالة وما يتحركش، تحس روحك كانه Clint Eastwood. احمد الرحالي calme et surprenant، عنده فكرة sur un projet industriel، والطموح متاعو n'a pas de limite. يعني تو تفهموا علاش الطموح متاعو n'a pas de limite. عسلامة ومرحبا بكم. احمد رحالي، 34 سنة، الوقت الحاضر نخدم تاجر، نعمل conception de fabrication assistée par ordinateur. المشروع نتاعي industriel يتضمن trois étapes: rénovation، maintenance et production. L'aspect نتاع ال projet نتاعي ما ياخذوا على second level في sécurité. اي انسان عنده véhicule ولا موتور ولا اي حاجة، اول حاجة باش يخمم فيها هي ال sécurité نتاعو. ال sécurité نتاعو اللي هي تقسم على حاجتين. الحاجة الاولى اللي هي في ال direction، الحاجة الثانية اللي هي في ال freinage. ال freinage تشملني وتخصني. المشروع تكلفته 1,462,582,000 بالحساب. بالمليم. بالمليم. علاش؟ خاطر عملت عاود تقول لي مليار و400 1,462,582 مليم. قد ما يكون الصرف في l'euro ولا في الدولار. لا هكا مريقل. عملت l'étude كاملة نتاع ال projet، même ال marché potentiel نلقى plus اكثر من 70% في البلاد. ال projet نتاعي l'établissement باش تكون نتاعو في الكاف، باش نخدم مع الولايات القريبة à part الكاف، باش نخدم مع جندوبه، باش نخدم مع القصرين، باش نخدم مع سريانه، واذا كان حب ربي سبحانه نكمل نخدم مع الجنوب. Les concurrents ما عنديش des concurrents، عندي concurrent واحد اللي هو Tunisie Tambour في الساحل. متعمل على ربي سبحانه، l'étude bien déterminée الحمد لله مع les encadreurs نتاعي. اي شنو احمد كهو عطيتنا التكلفة نتاع المشروع، اي والمشروع فيش يتمثل بالضبط. D'ailleurs هاي مدام وفاء مخلوفش قالت له السؤال. احمد شنو تبيع؟ باهي نعمل réparation maintenance، deux activités هم réparation et maintenance، وال activité الثانية اللي هي production. Réparation et maintenance نتاع تنابر، نتاع ديسكوات، نتاع تسمع فيا؟ طنبور. اي نسمع فيك، مركزه معاك وقت نحب نفهم. باهي ال activité الثانية اللي هي production من rénovation تاع les disques embrayage، وانت ماشي حتىش les patins، les garnitures، هذوما الكل. Donc tout ce qui est système de freinage. صحيح، révision de freinage كامل. معناها انت باش تعمل production نتاعها. بالطبيعة. باهي وانت قبيلة حكيت على encadreur، شكون l'encadreur؟ Bon عملت formation، deux formations، الاولى هي في CEFE وثاني في en cours déjà مازلت ما كملتهاش في ال HP Life Training. في شنو؟ HP Life. HP Life نتاع يونيدو. اي ال HP Life تاع يونيدو. Entre-temps نعمل في يعني حاجة plus باش نقدم اوراقي ال BFM، نتعدى ان شاء الله ويكون مشروع ناجح 100%. D'accord. باهي يا احمد، عملت une petite étude de marché، خاطر كي تقول لي disque، تقول لي disque و patins de frein وكل، معناتها on sait vous allez vous adresser لل marché local si j'ai bien compris، et le marché local ال parc معناتها اللي عندنا. Vous parlez de voitures, n'est-ce pas؟ باهي est-ce que vous avez fait une étude de marché sur les variétés de produits et l'équivalence des systèmes, pas d'origine bien évidemment, le coût، وقداش من catégorie نتاع produit باش تخرج، وقداش من ماكينة لازمك، وقداش série كبرها و tout ça. اي، عملت هذا كله déjà. انا تاجر يعني في ال produits هذوما، نفرق ما بين ال d'origine ونفرق ما بين المقلد. بالنسبة لل parc نتاع الكاف وحده فيه اكثر من 32 الف véhicules، يعني يتقسموا ما بين الكراهب الصغار و les engins و les poids lourds ولا مثلا تاع les carrières وكذا، هذوما كلهم محسوبين مع زيادة 5% في كل عام. احنا déjà الدولة في كل عام تدخل يعني فيما يقارب 20، من 20 ل 30 الف يعني كرهبه جديده، وديما فما rénovation وديما فما évolution نتاع الكراهب وديما فما حاجة جديده. اما ما ننسوش مع كل حاجة تدخل جديدة انه عندنا ديما فما des problèmes. ال problème فيش يتمثل؟ مثلا en cas où في panne في disque، في نجم يكون disque frein وتنجم تكون disque embrayage، ال pièce هذيك de temps en temps نستنوا بالجمعه، بالجمعتين، فما des quelque part يستنوا بالشهر لما تجي ال commande، ومع frais نتاع الديوان ومع كذا، par rapport غدوه في الايام شو اللي ياخذها من هنا من الكاف في اقل وقت. مانيش باش نقولوا اقل مصروف ب 50% ولا ب 70%، اما فما نسبه معينة باش يربح فيها برشا حاجات. اكثر حاجة نركزوا عليها هي الوقت، نعم. يا احمد، يا احمد، هذايا الكل c'est de la belle littérature. انا نسال قداش عندك من type produit وقداش عندك من série بالمليار و600 و qu'est-ce que vous allez couvrir comme besoin du marché؟ هذا اللي حاجتي. كيما سمعتوا، nos jurys ne s'emballent pas facilement. تحبوا تعرفوا quelle était la réaction تاع احمد suite à la question de madame سنرنيمة؟ اقعدوا معنا، هانا راجعين. عندي فكرة، عندي فكرة، بالاشتراك مع Tunisie Télécom. Amis du soir, bonsoir. رجعنا لكم من جديد avec notre candidat Clint احمد وسلاتي، واللي ال projet نتاعو industriel والتكلفه نتاعو تتكلف مليار و400. احمد ظهر المتمكن من l'étude نتاعو، لكن les jurys كانوا مركزين معاه، وخاصة مدام سنرنيمة lui a posé la question suivante. احمد، يا احمد، هذايا الكل c'est de la belle littérature. انا نسال قداش عندك من type produit وقداش عندك من série بالمليار و600 و qu'est-ce que vous allez couvrir comme besoin du marché؟ هذا اللي حاجتي انا. معناتها باش تعمل variété واحده، باش تعمل زوز، ثلاثة، 10؟ ال parc قداش فيه من variété؟ قداش فيه من type produit؟ وقداش فيه من type sous-produit؟ كي تقول لي les plaques de frein و les plaques d'embrayage، تقول لي disque وتقول لي كذا. En plus, vous êtes très bien tombé خاطر انا mon projet de fin d'études, j'ai travaillé sur ça pour une banque d'investissement, donc نتبع فيك مليح. Donc قل لي قداش من série وقداش من catégorie وقداش من produit وقداش باش تعمل stockage وقداش باش distribuer. باهي، نبدو بال série. ال série انت مادامك تعرف ال domaine هذا، كانوا فما اكثر من 832 série. بالنسبة لل étude نتاعي في ال marché potentiel، قلت لك عندي اكثر من 70% marge في ال marché potentiel اللي هو في تونس، تونس كجمهوريه كامله، مش نحكي لك الكاف والولايات المقربة برك. Les types اللي مش نخدم عليهم، مش نخدم على 4 ولا 5 types، en attendant كل ما نتوسع كل ما يكون خير. اللي هما les véhicules الصغار، اللي هما الكيران مثلا مع شركات الكيران، مع شركات النقل، مع شركات السياحه، مع المارشيات، يعني les carrières كذا. يعني كبداية مش نبدا باربعة ولا خمسة الى حين انه بشوية وتزيد، بشوية وتزيد، بشوية وتزيد. مانيش باش ندخل في يا ما انت كي تقول لي les petites cylindrées وتقول لي les bus et les camions de chantier, les engins، تعديت من catégorie ل catégorie خاطيه complètement، خاطر c'est des lames et cetera, ça n'a rien à voir معناتها en technicité, ni en machinerie, ni en rien du tout. معناتها المليار و400 impossible باش يخليوك تفبرك les séries نتاع القطايع نتاع les bus و les engins de chantier, etc. لا، ما هو معناتها vous devriez vous concentrer. معناتها l'étude مازالت ناقصه برشا، بالرغم اللي انت في الوحدة ما تعمل في ال distribution، لكن في ال production موضوع اخر، la maîtrise métallurgique والدنيا ذي الكل. معناتها est-ce que vous avez fait une formation industrielle؟ نحكي industrielle de production. هي عامل 3 سنين formation production في ال fabrication mécanique بصفة عامه. D'accord. بالنسبة لل coût اللي قلت لي يتكلف اكثر، لا مادام، يتكلف اقل. علاش؟ خاطر اذا كان ال fournisseur باش يوفر لي ال matière première اللي باش نجيبها من برا، باش يوفرها بسوم معين، مانيش لا، نحكي عن ال machinerie انا. إيه؟ نحكي على ال processus de fabrication، مش كيف كيف بالكل. أه، سامحني. معناتها حبيت نقول لك مش كيف كيف ما بين les freins والكل نتاع les systèmes de freinage d'un bus، ça n'a rien à voir avec une petite cylindrée 4 chevaux. اي، فما فرق كبير صحيح، اما بالنسبة لي قلت لك حطيتها يعني حاجة تتبع معاها، راهو مش اه d'accord، extension معناتها هي مش من الاول. اي، في l'extension هاي. D'accord. Donc l'échange avec Ahmed était un peu musclé, و Madame Senernima aussi avait une très bonne connaissance de ce type de projet industriel. Le candidat suivant est le plus jeune des candidats, Ghassan Jaberi, 25 سنة. Le projet نتاعو كيف كيف à vocation écologique. غسان كان un peu stressé، il avait le trac، لكن les jurys حاولوا يعطيوه الثقة في روحه ويخليه يكون مرتاح باش ينجم يلقي الفكرة نتاعو على راحته. عسلامة، اسمي غسان جباري، عمري 25 سنة، jeune diplômé. ال projet نتاعي ان شاء الله يتمثل في unité de fabrication des sacs en papier. Les sacs en papier، كي لهنا نحكيو les sacs en papier، عندنا deux، معناها deux catégories. فما les sacs en papier soit avec poignée ولا sans poignée. لهنا باش نحكيو على ال marché cible نتاعي، marché كبير لهنا في نحكي في ولاية الكاف. بالنسبة les sacs en papier، نجمو نتعاملوا مع les grandes surfaces، les supérettes، les boutiques نتاع le prêt-à-porter، les boutiques الكل نتاع الدبش والحوايج. تنجموا نتعاملوا حتى مع les pharmaciens. بالنسبة لل produit الثاني اللي هو les sacs en papier sans poignée، نجموا نتعاملوا مع les pâtisseries، les boulangeries، وكيف كيف زاد نجموا نتعاملوا مع les pharmaciens، خاطر نجموا نتعاملوا ب les deux produits. باهي، بخلاف هذا ال coût تاع ال projet نتاعي، l'estimation à peu près تكلف 80 مليون، في حدود 80 مليون، ب les machines، بال fonds de roulement، بكل شيء. C'est tout. كهو؟ نزيد نحكي كان مازال على الوقت، يعني مش على حاجه. C'est bon، vous avez encore du temps. لا، مازال عندك وقت، كان تنجم تعطينا d'autres détails، c'est bien. ما هي OK، حبيت نختصر باهي نحكي لكم على les machines نتاعي. Les machines نتاعي ان شاء الله contactيت les fournisseurs، مشيت على ال centre d'affaires باش يعاونوني اكثر، يمدوا لي liste نتاع les fournisseurs الكل. Le centre d'affaires هنا في الكاف باش يمدوا لي liste نتاع les fournisseurs، نجم contactيهم الكل باش ناخذ devisات نتاع les machines ان شاء الله. باش نلوج على باش نجيب les promesses من les marchés، انا باش نمشي نلوج على les clients تاعي انا بيدي بطبيعتي، فهمتني؟ وكا c'est tout. باهي غسان، vas-y. Non mais انا حبيت نعرف le coût de projet كيفاش comment tu l'as estimé؟ ما انت خاطر تحكي في ال futur باش نمشي وباش ناخذ باش كيفاش انت نجمت تعمل؟ مشيت لل centre d'affaires. ال centre d'affaires هنا في الكيف هو اللي عاوني وعطاني فكرة déjà اوليه على ال projet. Déjà هما déjà قاعدين يعاونوا فيا، ذاك الواش، فهمتني؟ معناها انت قاعد توا tu es en train de suivre une formation au centre d'affaires de الكيف؟ هما déjà قالوا لي يلزمك تعمل formation. Déjà انا باش نلوج باش نعمل formation. بخلاف هذا لوج على ال formation CFE بطبيعتي، و déjà عندي formation نهار السبت باش ناخذ l'attestation تاع ال formation HP Life كيما احمد. C'est tout. بالنسبة les machines، حكيت مع l'expert في centre d'affaires. Les machines نجم نحكي لكم عليهم. Machines نجم لهنا نخدم على ال qualité، نخدم على ال design لهنا، خاطر الماكينة اللي باش ناخوها فيها système d'impression 2 ولا 4 couleurs. نحب ماذا بيا 4 couleurs، نجم نتحكم في ال design واحد ما بطبيعتي انا، فهمتني؟ معناها انت تنجم تعمل l'infographie غدويكا، انت زاد عندك ال conception؟ لا، ك concept لا، كل شيء في ال machine. بالطبيعة لازم معايا des ouvriers بالطبيعه، اكيد باش يعاوني، باش نجيب agent في ال marketing. على الاقل يلزمني معايا équipe مع 3 ولا 4 personnes. سامحوني، شكون ال client تاعك final انت؟ شكون les clients cibles نتاعي؟ كيما حكيتهم لكم بكري، هذوك كل شيء، les supérettes، les grandes surfaces، les boutiques نتاع le prêt-à-porter، حتى les كل شيء. Les grandes surfaces علاش يشري من عندك انت ما يشريش من عند des fournisseurs existants؟ اول حاجة الدوله، كلنا نعرفوا الدولة منعت les sachets plastique، و déjà الدولة هي علاش يشري من عندك انت مش يشري من عند fournisseur qui existe déjà؟ اول حاجة نحكي لك، نحكي في الكاف لاني La région du Kef qui cible. غسان، انت صديقي à condition. تحبوا تعرفوا qu'est-ce qui s'est passé بين مدام غنيمة وغسان؟ اقعدوا معنا، هنا راجعين. عندي فكرة، عندي فكرة، بالاشتراك مع. Tunisie Telecom. Rebonsoir, رجعنا لكم من جديد، معكم مهدي محجوب côté micro، هشام بن عمارة côté réalisation في برنامج عندي فكرة. نذكركم اللي عندي فكرة est une radio-réalité sur l'entrepreneuriat وبعث المشاريع، والربح فيها باش ياخذ فيها 20000 دينار و une année de coaching et une année de promotion على ال projet نتاعو. L'émission عندي فكرة est de 6 à 8 chaque lundi. Donc عندي فكرة كانت نقلت للشمال الغربي باش نسمعوا les candidats qui ont été sélectionnés، وكنا مع غسان اللي عنده فكرة نتاع projet de sacs en papier، ومدام غنيمة قالت له انت صديقي mais à une seule condition. اجيو نسمعوا la condition et la suite de la discussion avec madame مخلوف. غسان، انت صديقي à condition. تو انت حكيت حكاية ياسر حلوة وباهيه وهايله وانت طفل هايل، اما باش تعمل سيكان en papier ماهوش recyclé، ton projet ne m'intéresse pas. اذا كان السيكان هما الكل papier recyclé. بالطبيعة اكيد. باش نبدا نسال. هي تفضل مدام، تفضل، بالطبيعة اكيد. لا، انت est-ce que كلهم recyclés والا c'est du papier vierge؟ Non، papier kraft، تنجم حتى بال papier kraft. مش حتى ça fait une différence de taille. يا اما باش تخدم ال recyclé وهذايا يتسمى un projet très intéressant، يا اما باش تخدم papier normal، à ce moment-là il y en a plein، d'accord؟ Donc اذا كان تقول لي papier recyclé فيه des technicités اخرى وفيها un intérêt très important pour le pays، pour la région، pour l'écologie، pour tout ce que vous voulez. Donc est-ce que انت توجهت في ال papier recyclé على خاطر فما marché كبير في تونس وفي العالم، على خاطر tout ce qui est recyclé هو اللي خذا l'importance اليوم، surtout في ال papier وكيما البلاستيك زاده، والا باش تقعد تجبد في الورق الجديد وتخدم في ال pâte الجديده؟ فهمت؟ لا، بالنسبة عندنا trois méthodes هو نتاع باش نصنعوا les sacs en papier. نجموا حتى ناخذوا les sacs en papier عادي en carton عادي، نعاودوا بال machine اللي عندنا، نعاودوا نعملوا لها design نتاعها، نعاودوا نقدوها. كيف كيف باش نصور papier kraft، حاجة دوم très résistant، حاجة de luxe، فهمتني؟ بالنسبة لل recyclé ما بالحقيقة مازلت ما عندي حتى فكره، نستنى شكون باش يعاوني. انا بطبيعتي نلوج على l'accompagnement، على ال coaching. هذه حاجة مانيش متاكد منها 100% الحقيقه. باهي، très bien. وما عملتش une estimation du coût نتاع les deux types de sacs؟ et puis ça dépend des dimensions زاده وكل شيء. قداش اللي هما توا العركه الكبيرة على ال sac اللي كان بلاش ولا بالفلوس وهو بلاستيك. Donc انت ال sac نتاعك قداش باش يتكلف؟ À peu près ما نشوف ال concurrence نتاعي اللي موجودين هم اكثريتهم في تونس، في ال région تاع بن عروس، في ال région تاع الساحل، يلزمني contacter هم. حتى formation سي باش يعطيك période باش تمشي تلوج على les prix، تشوف les prix نتاع les concurrences. هذاك باش نعمل يعني يلزمني formation سي باش نمشي انا بطبيعتي نمشي نشوف les prix، ن contacter les fournisseurs ونشوف انا prix. بطبيعتي انا لحد الان مازلت ما عندي حتى فكرة الحقيقه. والتكوين الاصلي نتاعك شنو؟ انا عندي licence في ال finance. En finance، اي باين، نتهناو عليك انت في الفلوس. يا غسان. حسبها صحيح. حبيت juste نسالك message ذكرني، ال HP Life شنو هي ال formation اللي عملتوها؟ معناتها في شنو؟ باهي، tout ce qui est marketing، finance، كل شيء يعاونوني. حتى انا نجم نتعلم وحدي، نعمل étude وحدي، انا وحدي، فهمتني؟ OK. ميرسي عاش. Alors, في عندي فكرة اليوم سمعنا des idées écologiques, agricoles, architecture, industrie. Et le candidat prochain اللي اخترناه لكم est un candidat senior pour un projet à vocation culturelle. Le dernier candidat اللي باش نعديوه لكم جانا من واد مليز، من جندوبة، وعنده حب كبير للمنطقة نتاعو ومتشبث بالتاريخ نتاعها، وصارت معاه discussion قبل ال panel، وهاو حكى على تاريخ المنطقة نتاعو. ولاية جندوبة هي ولاية قديمة قدم الزمان. احنا في les découvertes archéologiques اللي صارت في المدة اللي فاتت، تاريخ الشمال الغربي يرجع الى 8000 سنة قبل المسيح. موجودة عندنا ناس هنا وكذا، حتى اللي جات من بعد روما، وقبل روما كانوا les Numides هذوما، و les Numides بيدهم تقسموا ثلاثة مملكات: ثم les Numides، ثم المسايلي، وثم الماسي مسايلي، ثلاثة. والغريب في الأمر اللي هذوما الناس هذوما عاشوا، les Numides هذوما عاشوا ثلاثة، معناها les royaumes نتاعهم ont été construits il y a 300 ans avant Jésus-Christ. والناس هذه طبقت الرقص وشطحت وكتبت ونحتت. معناتها كانت موروث ثقافي، خلت موروث ثقافي معناها كبير جدا. ومن جملة les traités والقوانين اللي خلتها البقعة دي هي le roi Massinissa à l'an 201 avant Jésus-Christ a signé un traité de paix avec Rome. C'est le premier traité de paix jamais enregistré في جميع انحاء العالم عبر التاريخ. فهمت؟ وماسينيسا توا احنا في واد مليز ثم شمتو هذه اللي هي واحدة معناها مركز تاريخي معروف برشا، شمتو مشهورة ياسر بالرخام نتاعها، وماسينيسا مشى لها وعمل فيها مدينة في معناها 200 avant Jésus-Christ، 200 ans avant Jésus-Christ احتلها ماسينيسا. وميسيبا ولدو en l'an 153 avant Jésus-Christ هو اللي اسس معناها le sanctuaire، lieu de culte و lieu de sacrifice كانوا قبل. والحجره معناها من الطرائف، الحجرة اللي هم يقدموا فيها قربان كما العلالش كما الهوش وكذا حاجات، التو الى يوم الناس هذا موجوده. وبنى ميسيبا بنى le plus معناها يعني المعقل الاثري اللي هو rectangulaire. كانوا قبل les Numides يخدموا ديما معاقل نتاعهم triangulaire. c'est la première fois في شمال افريقيا كامل يتبنى un sanctuaire معناها triangulaire. ولقوا معناها في les tombeaux نتاعهم معناها حوايج اثرية حتى même في les tombeaux نتاعهم d'une beauté extraordinaire. سي فيصل 45 سنه، ينشط برشا dans la société civile ويحب يحل مشكل كبير اللي هو الانقطاع على التعليم في المنطقة نتاعو، وكيف كيف يحب يحارب بها ظاهره الارهاب. فيصل مديوني، نخدم ingénieur في SONEDE جندوب. عندي projet نتاع création d'une médiathèque في معتمديه واد مليز، médiathèque culturelle. ال projet هذا جاء suite برشا بحوث. كنت زاد في نفس الوقت انا نخدم، يعني ننتمي الجمعيه، وفي وقت من الاوقات عملنا questionnaire، استجواب لوليدات الصغار حول le décrochage et l'abandon scolaire مع وزارة المراه. ومن الاستجواب هذاك لاحظنا، معناها لاحظت انا شخصيا، اللي الوليدات الصغار معناها القطاع العام في التعليم ما يوفر لهمش assez، يعني ماهوش مكان نتاع تعليم وحده ما يكفيش. توا الوليدات الصغار معناها يلزمهم un espace، une aire، معناها وين ينجموا معناها نكتشفوا ال potentiel نتاعهم في الذكاء نتاعهم، وفي القراية نتاعهم زاد يتحسنوا. وهذا معناها ظاهر ومعروف في الدول المتطوره، وحتى dans les pays qui émergents. وفي نفس الوقت احنا خممنا وشفت انا في برشا بحوث comment éradiquer avec le terrorisme، avec la drogue توا، avec la toxicomanie اللي موجودة تويكا surtout في الليسيات نتاعنا، مع ال radicalisme، مع معناها l'ignorance. الوليدات الصغار توا ils peinent à dialoguer avec le langage français، ما يتكلموش بالقدا، يوصلوا بعد يكبروا وما يوصلوش باش يعبروا على معناها على طموحهم وعلى احلامهم. de fait معناها يعني انا حبيت نعمل هذه ال médiathèque culturelle هذه يعني باش نعطي اضافه، بحكم انا عمري تو 54 سنه، يعني معناها حبيت لاولادنا و surtout المنطقة اللي نحكي لكم عليها اللي هي واد مليز، اللي هي كانت قبل اللي بجنبها معناها شمتو، واللي هي كانت 300 سنة قبل المسيح كانت معناها فيها ثقافه، كانت فيها شمتو، وكانت فيها معناها يعني les Numides، وكتبوا وعملوا sculpture، والاثار توا موجوده. alors que اليوم il y a معناها vraiment معناها une معناها la scène culturelle est déserte، absence quasi totale نتاع اي نشاط ثقافي في الجهة من اي نوع كان، لا من l'étatique ولا من ال privé. ما فماش، الاولاد ضايعين. واكثريتهم معناها ما همش، معناها ما ينجموش حتى نهار اخر c'est avéré، معناها اللي معناها يخرجوا من الليسيات ويخرجوا حتى من التعليم الاساسي، معناها plus vulnérables على اللي كان عليه قبل. هذا هو المشروع. بالنسبة لمعتمديه واد مليز تعد ما يقارب على 20، اكثر شوي من 20 الف ساكن، فيهم 11,000 ساكن رجال، 9000 ساكن امرأة، فيهم 5000 logements famille عائلة. المكتبة ال culturelle عندها des dimensions. احنا ما انا ما نحبش في الوقت. ميرسي. كيما فهمتوا اللي chaque candidat عنده في يده 3 minutes باش يقدم الفكرة نتاعو. Les 3 minutes accordées à سي فيصل وفاو، وهاو حكاو معاه les jurys. سي فيصل يعطيك الصحه، معناتها on voit l'engagement et cetera، اما الحقيقه مانيش نشوف في ال projet، انا نشوف في عمل جمعياتي ولا نشوف في نقول لك انا شفت، انا شو سمعت. باهي، على خاطر باش نسالك سؤالات واضحين. Le projet de médiathèque est très bien. Bon, maintenant, قداش الكلفة نتاع ال projet وشنو هو ال modèle de pérennisation et de retour sur investissement؟ منين باش تدخل الفلوس وكيفاش voilà، معناتها كيفاش باش تخدم وكيفاش باش تربح وكيفاش باش تطور، هذا المهم اي. Justement, les médiathèques culturelles اللي هي موجودة عبر في الدول الغربية شيء، واحنا كي باش نطبقوها هنا عندنا وفي بلاد معناها وين الناس امورهم المادية تكون معناها مش كيما في الخارج وكيما كذا، تختلف، وهنا يلزم الواحد يخمم شويه. الفكرة نتاع سي فيصل كانت نبيلة جدا، un espace culturel à Oued Mliz. Quoique le business model n'était pas aussi clair ou bien manque de rentabilité d'après le jury, mais الفكرة كانت طيبة وطيبة جدا. حلقتنا من عندي فكرة اليوم وفات. اليوم كنا في الشمال الغربي وجاونا فيها des candidats من الكاف، من جندوبه، من باجه، من سليانه، وهذا هو الهدف نتاع عندي فكره، انها تحاول تمس اكبر عدد ممكن من العباد اللي تحب توصل افكارها. Ce qui est remarquable cette fois, la diversité des participants، عكس الحلقات اللي فاتوا، puisque جاونا برشا متبريات نساء اكثر من رجال، وكيف كيف رينا برشا تنوع في الافكار، سمعنا ال projet d'architecture، agriculture، industrie، culture، وتبقى رحلتنا متواصلة مع عندي فكره. رحلتنا للحلقة هذه اليوم وفات. كان معكم côté micro مهدي محجوب و côté réalisation هشام بن عماره. نعطيكم rendez-vous comme d'habitude lundi prochain في حلقة جديدة من بلاصة في تونس. Ciao ciao، bye bye. عندي فكره. عندي فكرة، عيش المشاريع. عندي فكرة بالاشتراك مع Tunisie Télécom.